في خبر آخر، تفاجأت طالبات مدرسة أمامة بن الصامت بالمدينة المنورة إغلاق مديرة المدرسة لفصول التربية الخاصة، والتي يستفيد منها نحو 35 طالبة في عدد من المراحل الدراسية، إضافة إلى إخراجها أدوات 10 معلمات بشكل غير لائق دون إيجاد بديل للطالبات حسب ما وردنا من الأخبار. الحديث أكثر ينضم لي ولي أمر إحدى الطالبات وهي أم جنى. أم جنى، أهلا وسهلا بك. أهلا وسهلا فيك أستاذ علي. ما الذي حصل وكيف أغلقت هذه المديرة الفصول، وهل تم إبلاغكن من قبل؟ والله يا أستاذ علي، المشكلة باختصار لما حضروا الطالبات الصباح يوم الأحد موافق 5/2/1440 إلى المدرسة، تفاجأنا بإغلاق الفصول بدون سابق إنذار أو توفير بديل مناسب له. بما إني حضرت مع جنى لأنها كانت لابسة ومتجهزة ورفضت الرجوع للبيت، أنا رحت معاها للمدرسة، لكن أنا تفاجأت بالإضافة للمفاجأة، أنا انصدمت بالشكل اللي شفته. الفصول الدراسية تم إغلاقها بحاجز، الحاجز منتهي بالمدخل، وقالوا تم تحويلها للروضة. لما قابلت المديرة سألتها عن الوضع، قالت أنا زيكم ما أعرف أي شيء، أنا اليوم بلغني الخبر. لكن السؤال، إذا كانت المديرة وهي القائدة التربوية، إذا كانت مديرة جيدة هي اللي تلم بكل ما يدور مدرستها. إذا كان هي ما عندها خبر فليش تكون قائدة أو مديرة؟ هذا الشيء. ثانيا، الطالبات كانوا اللي حاضرين المدرسة كانوا جالسين في الساحة الداخلية للمدرسة لأن ما عندهم فصل. المعلمات تم رمي أغراضهم وتجميعها في فصل، والطالبات معروف عنهم أنهم جميعهم من ذوي الاحتياجات الخاصة، يعني لكل طالبة منهم احتياج خاص أو ظروف صحية خاصة فيها. ما يتحملون الجلسة في الحوش أو في الساحة الداخلية، سواء للبرد، حر، تعب، مجهود، أي شيء. نعم. طيب. طبعا أيوه. لا، هو بس السؤال أم جنى، يعني الحين خلاص رموا أغراضكم المعلمات وقالوا لكم ما في. أيوه. طبعا أنت قلت لي ما في إنذار. طيب هل وفروا لكم بديل؟ لم يتوفر بديل اليوم. يعني عشان تكون الصورة واضحة، بفعل اجتهادي من مديرة التربية الخاصة بالإضافة إلى مشرفتين، قاموا بتنظيف الفصل الموجود الوحيد اللي كان مجمع فيها الأغراض وترتيب الطاولات، وأرسلونا بلغونا قالوا خلوا البنات يداومون من بكرة. الفصل هذا حيداومون فيه جميع المراحل من أولى إلى سادس بالإضافة إلى المعلمات. كيف ما أدري. يعني مبادرة ممكن تروحون بكرة ما تلقون. عموما أم جنى، شكرا لك على الإيضاح. أنا ما أدري، يعني هذه الوزارة والله العظيم حالها غريب. طب أنت بتصلح مو بالطريقة هذه. تتذكرون أنتم سالفة البوابين اللي في عسير؟ ألغوا كل البوابين، صارت المدارس بدون بوابين، ويقول لك أنا في شركة جاية. طب قلت أنا ذاك الوقت أنه من البديهيات ألف باء إدارة أنك ما تتخذ قرار أو تصلح، يعني ما تقفل لين البديل يكون موجود، لكن أنت تترك فراغ. الآن عندنا أيضا فراغ آخر، طرد معلمات، طرد طالبات ذوي احتياجات خاصة، عدم توفير بديل، عدم إبلاغهن من قبل. أنا أعتقد أنه هذا يعني ما في احترام لا للإنسانية ولا للمواطن حقيقة ولا للمواطنة. أعطني دليل أنه في احترام لهذا الإنسان لما يجي يداوم نهار اثنين بودي على المدرسة يقول يلا برا، تجي المعلمة يلا برا. هذا اللي في عسير ينادون على بناتهم يقولوا والله خذ ميكروفون ولا نادي ميكروفون من جوا، احنا لين نصلح موضوع البوابين بس قفلنا. في خلل. أنا قاعد أتكلم بوقائع أمامي يعني. والمشكلة انه اليوم احنا نحتاج الى مسؤول نجيب، يعني يؤمن بأحقية المواطن في انه ياخذ حقوقه الحقيقة. انا اتكلم عن وزارة التعليم. وزارة التعليم نعطيهم اشياء على طبق من ذهب، نجهز الكورة للمسؤولين فيها، لا الوزير ولا نواب ولا كل. يا جماعة يعني هذه مشكلة حلوها. لا، ما يحلونها. طب على فكرة، طيب اسمعوا، إذا صار في مشكلة عندنا هنا احنا ناقشناها، تعالوا نسوي ديل عشان المواطن بس، سوي اتفاقية بسيطة مع هذا الوزارة. هذا معالي المواطن ولا علي ولا فريق علي أثار موضوع ويستحق أنه ينحل.
أنتم عندكم مشكلة يعني صغيرة، إنه كيف مثلا نحل على أساس يحسب لمعالي المواطن والعلي. نتفق ما راح نعلم، متنازل، ما راح أقول والله بسبب معالي المواطن والعلي حليت الموضوع، بغمض عيوني وأقفل أذاني، بس حلوها علشان الناس. احترموا الناس يا عالم.